مشكور عم أبو صالح. السلام عليكم. أول شيء الاسم محمد فراس شنار، تولد دمشق، مواليد 95، موجود في ألمانيا من سنة 2014. بدايتي كانت مثل أي شخص وصل لألمانيا، ما معه اللغة، فابتدينا بالشغل في المطاعم والشغل يعني المتوافر بالإمكانيات الموجودة عندنا، والحمد لله تعبنا ووصلنا للمرحلة أو للهدف اللي نحن كنا حابين إنه نوصل له، اللي هو نباشر بعلم يفيدنا ونفيد فيه شعبنا وأهلنا الموجودين في ألمانيا. كانت البداية مثل ما حكيت في المطاعم. مع الوقت الحمد لله تحسنت اللغة، تحسن الدخل، تحسن، صار في الإمكانية إنه نكفي بالدراسة، نطلب العلم، والحمد لله وصلنا للهدف يلي بدنا إياه. فبديت في مجال التأمين إجمالاً، كل التأمينات الخاصة، ومع الوقت اختصيت في مجال التأمين الصحي الحكومي، وتوظفت في شركة تأمين صحي حكومي اللي هي الكاكاها، تعتبر من أكبر الشركات في ألمانيا. موجود عندنا ما يقارب 1,600,000 شخص، 1,700,000 شخص، 700,000 شخص مؤمنين، زائد تعتبر واحدة من أكبر الشركات اليوم بألمانيا.